السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا مزيانين يا ربي، كلشي مزيان. كي دايرين مع هاد الحرارات السيمانة هادي طالعه زانته؟ الحمد لله يا ربي عليها، اللهم لك الحمد وقتها هادي. المهم جيت معكم البنات، بغيت ندير معكم الخميره البلدية، تنعجنوا بها الخبز فانها صحية بزاف. ها هي النيت مربينها النيت بالطحين ديال الصح، تنعجنوا بها حنايا الخبز، تنديروا بها كلشي. هانتوما البنات نوريكم الطريقة ديال الخميره البلدية، تنعجنوا بها حنايا الخبز باش لان هي صحية بزاف. هانتوما الطريقة باش ديري الخميره البلدية. هانتوما خليتي واحد شوية باش نولي نربيها، انا درت هنا باش نعجن الخميره. ملي تندير الخميره البلدية تديري غير واحد شوية الخميره، يعني ما تديريش بزاف، غير شوية. هانتوما غير شوية ديال الخميره تدار حيت هي اصلا كافيه. الخميره البلدية باش تربيها تتربيها بالفول، الفول يابس. الفول يابس تديري شوية ديال العجينة قاصحة وتديريها تربى. ندير العجينة بعدا تعجن، وديك الساعات نوريكم الطريقة ديال الخميره البلدية. الخميره البلدية تنديروا لها لاشي، تدير شي 4 الفولات يابسين ولا 5، قرعه ديال الدجاج، قرعه ديال الدجاج وميها دافيه، تحطيها فواحد القليصه سخونة واحد المدة ديال يومين 3 ايام. مرة تضربي فيها السكر، تتشوفيها واش خمرت ولا ما خمرتش. تتخمر ديك العجين الخميره، هانتوما درت العجينة من تتعجن. وفي نفس الوقت غنوريكم الطريقة ديال الخميره البلدية كيفاش. دابا انا عجنت بيها، ما غنقطعهاش، غنخلي واحد شوية. هانتوما دابا يعني قريعه نقية الدجاج، غنحيد هاد العجينة هادي. باش ما تقطعش الخميره غنربي عاوتاني باش نعجن غدا ان شاء الله. المهم باش الا عجنت غدا ولا زايدو غندير معاها شوية الطحين. العجينة البلدية صحية بزاف، والناس القدام كانوا تيوجدوا بها، تيعجنوا بها، تنديروا بها الحريره. تنكون ندير الحريره هاد المرة نوريكم. ثاني ملي تنبغيو نديرو الحريره تنديرو تنديروش القياس هذا، تنعمر القرعة حتى الفم، ولكن ما تديريش الطحين، تديري القياس ديال الخميره. هذه هي الحريره نغسلها هذه دابا دقه، وتديريها في الثلاجة باش ما تتحمرش، لان راه بقات برا تتحمر. دابا هكا ها الخميره البلدية ديالها، نغسل القريعه ديالها وغنديرها في الثلاجة. ثاني ها الخبز تيتعجن بيها. هانتوما تيطيب الخبز، نوريكم كي تيجي الخميره البلدية. الخميره البلدية ملي تنديرو بها الحريره تنديرو بها حنايا الخبز، تنعجنو بها خصوصا بحال سخون زوينة، بحال بارد خصك تقوي معها شوية الخميره. اما راه في امكانك تعجني غير بها، ما ديري لا خميره لا والو. الوالدة ديالي ما تديرش خميره. انا تندير الخميره، بعد ما تندير ديك الفريصه ديال الخميره هي تتعجن هي بها، ملي تجي تعجن هي تتعجن هي بالخميره البلدية. نتوما عارفين شحال صحية ومزيانه تاني. يلا تنولي لعندكم. انا رجعت لعندكم ما خبزت الخبز ديال الخميره البلدية كما درت معكم قبيلة. هانتوما بغيتي شي خبز، هانتوما شوفوا كي تيجي الخبز الخميره البلدية. انا سخون، هانتوما هاد جبتو، هانتوما كي تيجي. الخميره الاخرى درتي واحد شوية. تنتمنى نكون نفدتكم وتكون هاد النهار عجباتكم، والصحة والراحة.